أهلا بكم يا شباب في حلقة جديدة من العيب في الدراع. هل أنتم جاهزين لاستكمال لعبة ستراندينج؟ هيا بنا نبدأ. لما أتكلم بهذه اللهجة؟ أنا لا أعلم. هيا بنا. طيب قبل ما نبدأ الحلقة يا جماعة عايز أقول لكم حاجة بيرسونال شوية. مؤخرا اللايكس والفيوز على الفيديوز بتاعتي بقت مش لطيفة قوي. بقى الفيديو بيجيب من 20 ل40 فيو ومن 5-7 لايك، ده يوم ما يشد حيله قوي يعني. والموضوع ده للأسف بقى ليه أثر سلبي على المجهود اللي أنا بقيت بعمله في الفيديوز. زمان أنا كنت بسجل تقريبا فيديو كل يوم وبعمل 3 فيديوهات في الأسبوع يعني. دلوقتي مؤخرا بقيت يعني مش ما عنديش طاقة ان انا اسجل الفيديو، وللاسف يعني زي ما انتم شايفين بقيت بنزل فيديو واحد في الاسبوع. والمشكلة ان انا كل ما بنزل اكتر بتشجع اقل. أه بس اللي عايز اقوله لكم يا جماعة ان انا موجود هنا على يوتيوب علشان افرحكم انتوا، علشان نلعب احنا الاتنين مع بعض وننبسط في اللعب. أه وطبعا يعني مجهودي معتمد بجزء كبير عليكم انتوا. اللايكس والفيوز يا جماعة بتنشر الفيديو اكتر. كل ما انتوا بتتفرجوا على الفيديو لمدة اطول اليوتيوب بيريكومند الفيديو لناس تانية، وكل ما انتوا بتعملوا له لايك وفيو وكومنت الكلام ده بيفرق فعلا في الفيديو. انت مش بس بتعمله علشاني او علشان زرار وخلاص، اليوتيوب نفسه بيفهم ان انت عجبك الفيديو ده فهيعجب ناس تانية. أه بس كل اللي عايز اقوله لكم يا جماعه ان انتوا تشجيعكم ليا اللي بيخليني انا اشتغل. لو لقيت تشجيع هنزل فيديوهات اكتر، هسجل اكتر، هيبقى ليه نفسي اشتغل. بس يلا بقى نبدأ الفيديو. تعال نشوف بقى ايه الباك باك كفر ده. A protective cover for the backpack that protects cargo carried on the back from timefall and prevents it from falling off when under attack. اوف دي فشيخة. The cover itself will deteriorate when exposed to timefall. If it is destroyed it will no longer be effective. حلو فشخ. يلا بينا. اوكي الميل ده من كايرو الارتست اللي هي مرات الجانك ديلر. Married life, not what I expected. Dear Sam, did you meet up with Emily yet? I hope she lives up to your memory of her when you finally do. تقولي انت قابلت اميلي ولا لسه؟ اتمنى لما تشوفها تبقى يعني بتقابل الاكسبكتيشنز بتاعتك. I didn't get so lucky in that respect. I'm sorry but I just couldn't live with him anymore. ايه؟ بتقول انا ما كنتش محظوظة من الناحية دي. ما قدرتش اعيش معاه اكتر من كده. هما طلقوا ولا ايه؟ I went to my mom's. رجعت لمامتها. It was terrifying making the trip on my own, but I watched the weather patterns for days and made it. Just barely. العلامة بتاعت الدولفين. Maybe I should have asked for help, but I couldn't bear to wait any longer. يا لهوي. رجعت لمامتها مشي. For your sake, I hope yours and Emily's story has a happier ending. يا عيني. شكلهم اتطلقوا يا جماعة. ايه الخرا ده؟ اتطلقوا؟ بعد كل اللي انا عملته علشانهم؟ عايز ارجع ازورهم. ايه الهبل ده؟ واو. اوكي الانترفيو دي من البريبر من سنة. People aren't meant to stay cooped up inside or live in one place forever. It's not natural. Exploration's in our DNA. The great outdoors is where we're supposed to be. بيقول ان البني ادمين مش المفروض يبقوا مزنوقين في مكان واحد او يبقوا محبوسين في مكان واحد. ده مش طبيعي. احنا الاستكشاف ده في الدي ان اي بتاعنا. احنا المفروض نبقى بره بنستكشف العالم. You know our ancestors started out in Africa, right? Well, they didn't just stay there, did they? They wanted to try and find a better life, a better home. That's why humanity spread all across the planet. بيقول انت عارف ان اجدادنا بدأوا من افريقيا مش كده؟ بدأوا هناك بس ما اكتفوش ان هم يفضلوا هناك، بدأوا يستكشفوا بقية القارات علشان يشوفوا احسن مكان يعيشوا فيه. And as we've traveled we've evolved. Little by little we've grown tougher and smarter. ومع السفر والتجوال الكتير بقينا اقوى واذكى. Even our immune system have become stronger. حتى نظام المناعة بتاعنا بقى اقوى. But if we stop moving, stop exploring, that all stops too. بس لو بطلنا نستكشف كل الكلام ده هيقف. We stagnate as a species, maybe even regress. هنبطل نتطور كسبيشي يعني. وممكن حتى نرجع لورا، ناخد خطوة لورا. That's why we can't hold up in cities. There's a whole universe beyond those chiral clouds that I'd love to explore someday. بيقول ان في مجرة كاملة بعد الكايرال clouds دي انا عايز استكشفها. But if that's not possible, then I want to at least get as close as I can.
بس لو ما اقدرش اعمل كده على الاقل اقدر اقرب منها على قد ما اقدر من الاستكشاف يعني، من انه يستكشف الفضاء يعني. climb the biggest mountains, go as high as I can go. اتسلق اعلى جبال، اوصل لاعلى نقطة اقدر اوصل لها. and try to see what lies beyond. and I want to do it with the love of my life. وعايز اعمل ده مع حب حياتي. the world class mountaineer. انتوا عارفين ان ده اللي مراته كانت حامل وعيانة. who showed me the beauty of this place, my guiding star. Together there is no peak we can't summit. بيقولوا انه مع حبيبته يعني مفيش جبل مش هيقدر يتسلقه. جايب لك كمية حاجات مش طبيعية. اتفضل. Thanks for dropping by, Sam. الطاقية شكلها ضحك فشخ. Wait. How the heck did you keep this stuff in such pristine condition? بنيت طرق. يا بقينا almost 5 نجوم. استنوا، بقينا 5 نجوم. اوه ارمر بريت ليفل 4. ما كنتش عارف ان في اعلى من ليفل 3. نايس، حلو قوي. نايس. Hey, listen, I got you a little gift. Go ahead and grab it. هات If you're نجماتي. interested, that is. انا جاهز جدا. ميري كريسمس عليك. Hey, Sam. Be careful, okay? وانت كمان. انا عايز اشوف الراجل ده اتطلق ليه. كل ده عشان زعقت لك شويه؟ فيها ايه يعني؟ البنات بيتعصبوا عادي. اتفضل يا سيدي. I appreciate you making the trip. مش هتقولي طب اللي This حصل؟ is more than enough to cover us. هو لسه بيقول مفيش غيرك. Come by again soon. انت فين مراتك انت؟ نشوف امها. طيب سايباهم مطلقين كده ومبسوطه اهي، بقت قاعده عند امها فعلا. ايه الهبل ده؟ Hello again. It's always good to see a friendly face. طبعا انت مبسوطه وبنتك قاعده في البيت بقى دلوقتي. ها Well, would you look at this? It's like it's brand new. طب انا عايز اصلح الجواز اللي ما بينهم ده، اعمل ايه؟ Listen, I know you've got a lot of stuff to carry, but if you have room for a little more, there's something I want to give you. اديني نجمه كمان. مش دي النجمه برضو؟ لا دي البوتس صح؟ لا نجمه. اوكي شكرا. Thanks again for everything, and be sure to take care of yourself out there. ماشي يا قمر. بنتك فين بس؟ فوف، جبت لك كل حاجة في الحياة. وزن الكارجو يا جماعة 624 كيلو بجد. اوف. ما كنتش شايفني يعني. لك there you are. God damn. Did you really carry this much all by yourself? شوف بقى قدرني. 3 نجوم ونص. المفروض يبقى 5 حالا يعني. ماشي 4. اكسترا باتري ليفل 2. نايس. كان باقي سنة على 5. ماشي. That's a relief. بطاقية الكريسماس اللي لابسها دي. Perfect condition. Looks like this is our lucky day. النجمة ال5.
يب جبناها خلاص. اكسترا باتري ليفل 3 الحمد لله. انت لسه ما وصلناش ل5 نجوم. ماشي قربنا. Oh, and whenever it's convenient, you ought to grab this thing I got for you. A token of our appreciation. جالي achievement اسمه hooked on delivering. يا لهوي النجوم خلاص ما بقتش هتبان. You know, I still can't believe we've got a guy like you on our side. Thanks again. اي خدمة. شكرا على البطارية. Good work. وانا عموما ما بقراش غير الحاجات المهمة زي ما انتوا عارفين، يعني الحاجات اللي مش مهمة بقطعها دايما من الفيديو. اوكي الميل ده من الكوسبلاير. Using the network to spread the cosplay gospel. Joining the UCA has done so much to help me spread the word about all my costumes. ان هي من ساعة ما انضمت ال UCA والناس كلها قاعدة بتسأل على الكوستيومز بتاعتها. And all sorts of people have gotten in touch and sent me new ideas for designs. وناس كتير قالوا لها على أفكار جديدة لديزاينز تانية. This would have never happened if it weren't for you, Sam. Thank you. وده ما كانش هيحصل غير بفضلك. شكرا يا سام. I don't think I've mentioned this before, but I've got a twin sister. شفتوا قلت لكم إنها شبهها. The spiritualist. Maybe you've met her. She's a prepper too. But she doesn't do cosplay. She's more interested in spiritual stuff. زي ما أنا قلت كانت شبهها قوي. أختها التوأم. You know, mystical mumbo jumbo and all that. Two sides of the same coin though. I guess cosplay is all about metamorphosis, being at one with nature. You should go and have a chat with her if you haven't. She's pretty interesting in her own way. بتقولي يعني ان اختها هي واختها كأنهم مش عارف اقولها ازاي بالعربي، نفس الكوين بس بناحيتين مختلفين يعني. والمهم بتقولي يعني روح اتكلم معاها علشان هي interesting بطريقتها المختلفة المميزة يعني. اوكي الميل ده برضو عجبني يا جماعة. الميل من ايرن هيل بيتكلم عن ماما The Fallen Angel الملاك اللي وقع. Mountain Knot City is now part of the UCA. Lakna explained about how it was all a big misunderstanding. What a relief. Mountain Knot City خلاص بقت جزء من ال UCA ولكنا يعني قالت لهم ان كل الموضوع كان هي فهمت غلط يعني او هي فهمت ماما غلط. The tower's all gone too thanks to that bomb. This is gonna sound weird but you know the audio deck on Mama's left shoulder? Didn't used to think much of it, but someone told me it was a symbol of Mama's atonement. Even though her child was taken from her, Mama couldn't let it go. And so instead she broke her bond with Lakna. بيقول يعني انت عارف الاوديو داك اللي ماما لبسها على كتفها الشمال؟ ما كنتش بفكر في الموضوع كتير بس حد قال لي ان ده رمز ان هي بتحاول تتوب يعني من اللي حصل لابنها. ماما عمرها ما عرفت يعني تسيب طفلها ده يمشي منها او يسيبها. فبدل ما تسيب طفلها سابت لاكنا. Couldn't help but think of herself beyond redemption after that, like a fallen angel, forever barred from heaven. And a Beelzebub. The one-winged fella who followed Beelzebub down to Egypt once upon a time. اوكي ماشي مش فاهم الحتة دي بس هحاول اشرحها. بيقول ان هي ماما يعني فكرت ان هي خلاص عمر لاكنا ما هتقدر تسامحها بعد اللي حصل لطفلها ده. فكأنها يعني بقت ملاك عمره ما هيعرف يدخل الجنة تاني. مش عارف الحتة بتاعت أبي زيثلبو ده بس المفروض ان هو قصته ان هو عنده جناح واحد ومشي ورا إبليس لمصر. فمش ما تسألونيش أنا مش فاهم. Guess Mama was feeling poetic when she redesigned her audio deck and used to comfort her dead child. بيقول يعني ممكن علشان كده ماما عملت ريديزاين للأوديو ديك علشان تلاعب طفلها بيها يعني. Strange maybe, though I suppose she was already dead herself. بيقول الموضوع ممكن يبقى غريب بس يعني ماما كانت بتتعامل كأنها هي كمان ميتة. Looks like all that's in the past now. The misunderstanding's been resolved and the sisters are whole again. بيقول ان الموضوع ده خلاص في الماضي الحمد لله والأختين اتصالحوا على بعض. الموضوع ده بفضلك يا سام. Mama finally worked up the courage to cut the cord and send her baby onto the other side. ماما أخيرا جالها الشجاعة إن هي تقطع الوصلة ما بينها وبين طفلها علشان توصل للاكنا. So the two are one, and the fallen angel got a second chance just as well,
cause no one's ever really beyond redemption. I'd like to think. بيقولوا ان الملاك اللي وقع وان الملاك اللي وقع من السما ده يعني جات له فرصة تانية، وده حاجة كويسة علشان انا مؤمن ان مفيش اي حد ما يقدرش يتوب يعني، وده كويس عشان اي شخص بيبقى لازم تديله فرصة تانية عشان يتسامح يعني. اوكي يا جماعة، الريبورت ده مهم جدا. ده بيتكلم عن مرات سام اللي ماتت وحصل الفويد اوت بسببها. الريبورت بيقول concerning the void out in the satellite town of UCA 1-002. ده اللي بيتكلم عن الفويد اوت اللي حصل في المدينة دي. UCA 01 blah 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 has been wiped off the map by a void out, leaving nothing but an enormous crater. المدينة كلها اتدمرت وما سابتش غير مكان انفجار كبير يعني. Terrorism was suspected at first, but the investigation spearheaded by Bridges quickly ruled out the possibility, and eventually concluded that the cause was the corpse of a civilian which had been left to necrotize, unnoticed, in an urban residential area. بيقول يعني ان اول حاجة شكوا فيها ان الارهابيين هم كانوا السبب في الانفجار ده، بس بعد كده اكتشفوا ان مش بسبب الارهابيين، لا ده بسبب ان كان في جثة اتثابت. بعد ما الجثة بتتساب وقت طويل يا جماعة بتنكروتايز، بعد كده بتنفجر زي ما انتوا عارفين. بيقول يعني هو ده السبب، ان جثتها اتثابت ومحدش اخد باله. The deceased was Lucy Strand. اللي ماتت كان اسمها لوسي ستراند اللي هي مرات سام. Tragically she was also 7 months pregnant. كانت حامل في الشهر السابع. The child had already been named Lou. واسمها كان هيبقى اسمه ابنها كان هيبقى اسمه لو. Cause of death was ruled a drug overdose, possibly intentional, though that remains unconfirmed at this time. سبب الوفاة كان drug overdose، أخدت دواء بزيادة أو مخدر بزيادة، وممكن ده يبقى كان بقصدها، بس السبب لسه مش مؤكد. Surveillance data was sent to Bridges HQ for analysis, but the results were inconclusive. الحاجات حاجات المراقبة اتبعتت لبريدجز للهيد كوارترز بتاع بريدجز، بس النتائج لسه ما طلعتش يعني لحد دلوقتي. Lucy's husband Sam Strand had been away for some time and became concerned when he was unable to contact his wife. جوز لوسي سام ستراند كان مسافر فترة طويلة في مكان بعيد، وقلق أول ما قدرش يكلم مراته. Though he attempted to return home, the void outs was triggered immediately after his arrival. لما حاول يرجع الفويد اوت حصل أول ما هو كان رجع يعني، أو قبل ما يوصل بالظبط. Being a repatriate, Sam was the sole survivor of the blast. علشان هو repatriate هو الوحيد اللي عاش من الانفجار ده. As the deceased was the wife of the prominent member of Bridges, who himself is the son of President Strand, public support for the organization suffered. بيقولوا إن هو علشان كان شخص بارز قوي في بريدجز، وكمان في نفس الوقت كان ابن رئيسة UCA اللي هي President Strand. شكلهم بقى وحش قدام الناس ان هو الانفجار حصل بسبب بنت الرئيسة، فاهمين قصدي؟ فالناس بطلوا يدعموا الرئيسة بسبب الموضوع ده يعني. Many criticized the crisis management team's handling of the situation, as well as the priorities of the organization and President Strand herself. والناس بدأوا يشككوا بقى في الإدارة وفي الرئيسة نفسها. Some believed that Sam Strand was involved with his wife's death and that he should be held to account. في ناس كانوا بيقولوا إن سام ستراند هو المسؤول عن موت مراته، وإن هو لازم يتحاكم يعني. While both the administration and Bridges adamantly defended him for a time, public pressure continued to mount. مع إن الإدارة والبريدجز كلهم كانوا بيدافعوا عن سام، الرأي العام كان دايما إن هو بيهاجموه يعني، مش عايزينه يبقى عايزينه يتحاكم يعني. In a gesture his co-workers suspect was his way of taking responsibility, Sam Strand resigned from Bridges. His current whereabouts are unknown. علشان كده يا جماعة كان لوحده. بيقولوا إنه بسبب الضغط واللي حصل ده هو راح مستقيل من بريدجز، ومكانه دلوقتي مجهول. ده لما ساب بريدجز ولقيناه لوحده في اللعبة. اوكي، الميل ده من الميديكال ديفايس انجينير اللي عملت الجهاز اللي الدكتور بيستعمله عشان يعالج الناس من بعيد. Thank you again for not only delivering that terminal of mine but providing a network connection for it to function. شكرا انك وصلت الجهاز بتاعي وكمان عملت نتورك علشان نعرف نشتغل عليها. Otherwise it would have been no better than a box of circuits and solenoids.
بيقول لولا النتورك كان هيبقى مجرد صندوق ما بيعملش اي حاجة. The network has made a difference in other ways as well. It's that much harder now for city doctors to ignore the sick out there. For a start, their manner that out of sight, out of mind attitude towards the suffering beyond their walls drove my husband crazy. بتقول يعني ان الدكاترة زمان قبل الجهاز ده يعني كان اللي هو طول ما الدكتور مش شايف العيان يبقى في 60 داهية. out of sight out of mind يعني اللي هو لو بعيد عن نظرك يبقى بعيد عن عقلك. فاللي هو لو حد مثلا عيان بس بعيد عنك مش هيعرف يساعده، فاللي هو يلا بقى مع السلامة. And was one of the reasons we moved in the first place. Without even a modicum of compassion or consideration, they demand people come into town to see them يا عيني. بيقول ان الدكاترة يعني لو بعت مثلا واحد مريض بعت للدكتور ان هو عايز يتعالج، يروح قايل له تعالي لي العيادة حتى لو هو بعيد عنه، لازم يعمل الرحلة علشان يخف. And when these poor folks inevitably couldn't make the trip, course disposal ended up with more bodies to burn. ولما الناس دول ما يعرفوش يوصلوا مثلا ويموتوا في نص الطريق، كورس ديسبوزل اللي هما بيتخلصوا من الجثث بيروحوا يلموهم ويحرقوهم. I couldn't help but be moved by his compassion and for his profession. Didn't think twice about joining him or marrying him. بتقول ان هي يعني عجبته شغف الدكتور اللي هو يعالج الناس بعيد عن المدينة حتى، فما يعني اللي هو ما خدهاش وقت كتير او تفكير كتير عشان تتجوزه. I thought a great deal about what kinds of benefits the current network might bring, which led me to devise a terminal as means of treating patients remotely. أول ما عرفت إن النتورك موجودة راحت عملت الجهاز ده علشان تعالج الناس عن بعد يعني. As he may have told you, we'll only have one for now, but if it continues to perform well and we can find means to mass produce them, we could help a whole lot of people. لو الجهاز ده اشتغل تمام يعني وما عملش أي مشاكل هنلاقي طريقة إن احنا نعمل أجهزة كتيرة زيه. But if only the network is there to provide support, so keep expanding it. It'll help in more ways than you can imagine. بس لازم النتورك تبقى موجودة في المكان اللي الجهاز ده هيروح له. فعلشان كده وسع النتورك علشان انت بتساعدنا فوق ما تتخيل. deliver requested cargo. اتفضل. Hey Sam. Look, I'm sorry to impose on you. يا عم اخلص. We wouldn't ask if it wasn't important. حلوة الطريقة عليك. Thanks. This will make a lot of people happy. المهم انت تنبسط. بي بس وصلنا ل4 نجوم الحمد لله. An additional autonomous delivery bot can now be used. خلاص كده. Thanks, Sam. You're an inspiration to all of us. يلا مع السلامة. اوكي يلا بينا. take on orders for Sam. عندنا 2 missions. الاتنين من missions. تعالى ناخد الاتنين مرة واحدة. ناخد الاتنين مرة واحدة. حاسس ان انا بقول حاجة قلة الادب بس هناخد الاتنين مرة واحدة. في briefing طيب سمعني. You've been tasked with delivering chiralium scrubbing agents to a geologist of ours. ماشي. He's been exposed to dangerous levels of chiralium during his latest excavation. سمعت الموضوع ده. And is exhibiting all the associated symptoms. The strata he's dug into apparently contains a fossil beach dating back to the end of the Cretaceous period. طبعا الاند بتاع ال Cretaceous period. That could be a significant discovery should it be confirmed. Okay. But we'll never know for sure if he can't decontaminate the site and carry on with his work. ماشي هنوصل الحاجة للجيولوجيست اللي هو مفروض ان بقى عنده زي symptoms بتاعت التعرض للكايريليوم. A paleontologist of ours needs an antimatter bomb for an important excavation. Seems the strata he's attempting to reach is beneath a layer of tar, and he has no choice but to resort to drastic measures. The bomb is safely secured in its case, but if you're careless and break the damn thing, you know what'll happen. كالعادة لازم ناخدها ماشي. اديني الميشنز الاتنين مرة واحدة. مش هفضل رايح جاي. A geologist of ours has been studying fossils as part of his research into prehistoric extinction events.
ماشي. He's been out there conducting excavations for a while now and has begun to suffer the effects of chiral contamination. No doubt the result of excessive exposure to chiralium during the dig. هو اللي جابه Until the لنفسه. site is properly decontaminated, his work can't proceed. Nor will his health improve. So we need you to bring him some chiralium scrubbing agents. اوكي. The stratum the team was investigating dates from the end of the Cretaceous period. ده The time من of ديناصورات the يعني infamous ولا ايه؟ mass extinction, which brought the reign of the dinosaurs to a ديناصورات close, leaving small mammals to inherit the Earth. It's the most recent of the Big Five, and one of the largest mass extinctions the world has ever seen. In any event, our team found something truly remarkable. Truly And guess what it remarkable. was? ايه A بقى؟ fossil beach. If that is indeed what it is, then he has made a tremendous discovery. What's a fossil beach? Therefore, Sam, it is essential that you deliver those chiralium scrubbing agents as soon as possible. من عندي لعندي حاضر. One more thing, Sam. اكيد طبعا. This one more run, thing. you'll be انت بتخلص transporting an كلام؟ antimatter bomb. انت قلت لي. A British paleontologist working on a dig says he needs it. Apparently, the fossils he wants to study are buried deep beneath tar, and the only way he can get to them is by blowing it wide open. Now, hopefully, I don't need to tell you to be extra careful when handling high-yield explosives, but in case I do, make sure you keep that container in one piece, طيب no matter what. ماشي. انا دلوقتي عندي توصيلتين. اول واحده هودي حاجه للجيولوجيست. بيقولوا ان الجيولوجيست ده كان بيحفر في حاجات يعني بتسبب ان العدوى بالكايراليوم. فاحنا دلوقتي هنروح نجيب له حاجات بتنظف العدوى من الكايراليوم دي، او بتنظف الكايراليوم يعني نفسه، علشان هو حالته الصحيه بقت بتبوظ. وهارتمان بيقولي ان هو اكتشف ايه، اكتشف فاصل بيتش. الفاصلز دي زي اللي بيبقى متبقي مثلا عظم الديناصورات والكلام ده. وتاني واحدة وصله الحاجة الباليونتولوجيست، وبيقول ان الحاجات اللي هو عايز يكتشفها تحت الارض، فهو محتاج متفجرات عشان يفجر المكان ده ويوصل للي هو عايزه يعني. وطبعا المتفجرات ممكن تتفجر. فالمفروض ان انا اخلي بالي وانا بص الحاجات دي. انت ماتر بوم. I'm sure you haven't forgotten. ما انت but you لسه قايل need لي to لسه be قايل لي. extremely careful with that antimatter bomb. بقول لك especially ايه. when انا معايا شاكوش ثورد المره دي. any irregularities should trigger an alarm. Don't ignore it. I will not ignore it. بس هقتلك وقت ما اشوفك. الشاكوش بعد عني شويه. اوكي. لا ده اكيد مش هنشيله على ظهرنا. حطه على الكارير. حط كل حاجه على الكارير. هيا بنا. هو ايه الحاجات دي؟ كلايم انكر مش محتاجينها. وريني بقى كده الطريق. اوكي ماشي. احنا عايزين نتحرك من هنا. هو المكان كله اصلا تلج، احنا هنتحرك ازاي؟ طيب رحلة 1000 ميل بتبدأ بخطوة، فيلا نبدأ بخطوة. الخطوة اهي. طب بقول لك ايه، احنا بانيين بتاع قريب صح؟ هات البي سي سي كده. بس انا بحب اتنقل بطريقه سريعه شويه. ايه اللي انا شلته ده؟ ايوه. اوكي اهو احنا شايفين واحد، بس عايزين نوصل التلاتة ببعض. مش كان في واحد قريب مننا اهو؟
بس عايز اوصله بالحاجات اللي ورا. ماشي، مش هنعرف، نبني ده وخلاص. نروح نشحن بقى على ما البتاع ده يتبني، وبعد كده اشيل كل حاجة على ظهرك. يابا على ظهرك. ولا حط على ظهرك ولا. يلا بينا يا أسامة. يا ابني سيب يا ابني الحاجة دي. بصوا بقى الاختصار يا جماعة، بصوا على الحلاوة. اوب، ده اسمها طريقة التوفير. اوكي نزلني بقى. في اي بتاع متوصل بيه الناحية التانية؟ لأ ماشي. بعد 300 متر كده نبني واحدة تانية علشان نبقى نتنقل بسرعة من هنا لهنا. الديستنيشن بتاعنا راح فين؟ احنا دلوقتي عايزين نتحرك من هنيه لهنيه. شايفين يا جماعة الدفايات اللي على ايديا ورجليا دي؟ ده عشان الاستامينا بتاعتي ما تقلش. ايه ده؟ في ايه؟ هو ممكن التلج يقع عليا ولا حاجة مثلا؟ لا حذروني لو فينا من الكلام ده. الدفايات شغالة، كله تمام يا سام. المهم تبقى مرتاح. احنا كده بقالنا قد ايه؟ تعال نجرب. مش واصلة. نو كايرل نتورك كفرج. احنا طلعنا بره النتورك. اوكي مش هينفع نبني اصلا. ماشي، لما نوصل للراجل اللي هناك بقى. مفيش طريقة اوحش من كده امشي عليه؟ ايه يا جماعة ايه ده؟ في طوبة اهو بيقع هناك. يا لهوي، يا ربنا يستر الكلام ده. يا لهوي احنا سيبنا السلمين. هنحتاج السلالم دي دلوقتي. الجبل يا جماعة بيتهد وانا بطلعه. يلا يا سام، تقدر تعملها. بطل. بس المشكلة بقى هنطلع من هنا بقى اكتر من كده ازاي؟ ثانية واحدة، وريني ماب. هو انا بيتهيألي المفروض نلف كده مثلا، بس طبعا ده مستحيل اعمله. انا بمشي في خط واحد، ما باخدش ديتورز. احنا معانا الكايرل لادر الخفيف، ممكن نستعمله. بس استنى كده نشوف لو نقدر نطلع الاول ولا لا. الطريقة السرسرية مش نافعة. يابا شت. خلاص يا بيبي، خلاص يا حبيبي، خلاص. معلش اهدى كده حبيبي. الله انا مبسوط برضو ان انت مبسوط. ما اصل انا هطلع من هنا،
لا ايه يا سام، ايه يا سام، يا لهوي، ما شاء الله عليك. ما كانش قصدي نطلع من هنا، بس يعني انت اجبرتني. تفتكر ممكن نبني سلم هنا بقى؟ تعال نجرب. اها اها اوكي تمام. الحمد لله. القنبلة هتتفجر والله. وحشتني اللعبة والله. delivery bot has completed the order. عقبالي ان شاء الله. ماشي. يا لهوي على ايه المباني دي. اوكي كاتش بريث. ريح شوي. البتاع اللي على دماغي ده شكله بيضحك اوي يا جماعة. عارفين القطر اللي هو بيبني جسر ما بين في الانهار؟ يلا بينا. يا عيني بيقول او ماي جاد. هتعمل فيا ايه تاني؟ خلاص يا سامع كفايه وايننج بقى، احنا قربنا نوصل اصلا. بتواين كتير انت. هو ايه الصوت ده؟ والله انا لو كان في قدامي طريق مستوي كنت مشيت منه، بس انا مفيش قدامي طريق مستوي. بالراحة. الحمد لله. العاصفة بتشتد. طيب بص احنا هنبني البتاع ده فين. اديني كلايمنج انكر. ارزع. ربنا يستر بقى واحنا نازلين. بسم الله. كونتينر دامج، هنعمل ايه يا جماعه؟ يعني الجو مش مساعدنا الصراحه. مفيش ارض انزل عليها؟ لا. والنبي اديني اي حاجه ارسند عليها رجلي. اوكي في مكان هنا اهو. تفتكروا لو سبت الحبل هنزل عادي؟ بسم الله. الحمد لله. الحته دي ممكن انزلها مشي. على فكرة الجو ده مش نافعني. كوجيما ممكن نغير الجو، انا وحشني الصيف. تعالى نعمل كلايمنج انكر تاني. هوصلك حتى لو مش عارف بقية الاغنية ايه. لو عارفين بقية الاغنية يا جماعة كملوا لي والنبي. انا عارف ان جمهوري حبيبي هيساعدني لما ما اعرفش اكمل الاغنيه. اوكي اظن تمام. ممكن نسيب الحبل هنا. الحاله الجويه مش جميله خالص. بس احنا قربنا نوصل. عم جيولوجيست بالحض. ايه ده؟ كارجو روند. ايه ده؟ ليه والله ما حصلش حاجه. كارجو كونتينر. الكونتينر بس اللي باظت، يعني الكارجو نفسها تمام. بسم الله. يا رب ما بقاش فشلت في المشن. ميك ديليفري. اتفضل حاجتك. ما نشوف حالة الكارجو ايه.
Hello, Mr. Geologist. Oh, thank God for that. I was worried you might not get here in time. But then I've done nothing but worry of late. هم قالوا لي انك عيان، انت شكلك مش عيان. Visions you doom sufferers see. That end of days stuff. I put the nightmares down to fatigue. The possibility of chiral contamination never even occurred to me. It's just lucky we caught it before the suicidal stage. Huh? Dying's not an option. My research is nowhere near complete. It's وحش. not just my life you're saving here. It's my life's work. I started to wonder if I'd ever see these meds. I guess you really are good at what you do, huh? Thank you. عيب عليك بقى. بصوا الصراحه انا ما فهمتش 3/4 اللي قاله، بس اللي انا فهمته ان هو عيان وبيقول ان انت بانقاذك ليا انت مش بس بتنقذ حياتي انا، انت بتنقذ شغلي كله، وهو اللي ممكن ينقذ الانسانيه يعني كلها. بس تقريبا الجزء اللي انا ما فهمتوش هقول لكم اللي انا فهمته. ممكن هو كان بيقول بتاع ده ان في كوابيس بتيجي للناس اللي عندها دومز بنهايه العالم او نهايه الحياه، وان هو بقى بيشوف الكوابيس دي لحد ما عيه. بس انا ممكن ابقى غلط. نجمتين ونص، تمام. احنا جبنا اس يا جماعه، الكارجو زي الفل والله. يا عم ما مالناش دعوه بيك بقى دلوقتي، دول اللي البوتس بيوصلوا لهم الاوردرز. Oh, yes. Right then. If you'd do the honors. بقالنا كتير ما وصلناش حد بكار النتورك، بقالنا تقريبا 3 كمان. اهلا بك يا سيد الجيولوجيست. جيولوجيست. Geologist has joined the UCA. Climate anchor level 2. الحمد لله الحمد لله. يعني كل التسلق اللي احنا عملناه ده وجايين يدوها لي دلوقتي. متشكر. And just like that, I'm part of the UCA. اهلا بيك في الUCA. Access to a treasure trove of historical research materials. Studying this fossil beach should be a good deal easier now. Assuming I can prove once and for all that that's what it is. انت لسه ما اثبتتش ده؟ I'm just excited I can finally share these findings with everyone. Can you believe I found chiral deposits in strata dating back 65.5 million years? عظيم. Evidence of an ancient death stranding. قالوا لنا كده قبل كده. Chiral matter has existed on Earth since long before the dawn of man. ماشي. This stratum is proof of that. اوكي. Look at this, Sam. Do you see that black fissure there? We believe ثانية واحدة نشرح يا جماعة. هما ما قالوش حاجة جديدة لحد دلوقتي. هو الراجل الجيولوجيست مبسوط ان هو وصلناه بالكايرل نتورك، وبيقول ان هو دلوقتي ممكن يشارك الاكتشافات بتاعته مع العالم كله، علشان هو زي ما قلت لكم اكتشف فاصل بيتش. فاصل بيتش ده بيبقى فيه عظم الكائنات اللي انقرضت يعني زي الديناصورات. فدلوقتي هارتمان بيقول ان الكايراليوم ده موجود من قبل ما البني ادمين يبقوا موجودين على الارض اصلا. Chiralium readings. In the distant past, earthquakes cause frictional melting along fault lines. What? ايه In the distant past, earthquakes caused frictional melting along fault lines. مش فاهم الصراحة، بس هو بيقول ان هي earthquakes يعني ان ايه الهبل ده؟ انا مش عارف يعني ايه earthquake. لا اكيد عارف. ايه الهبل ده؟ earthquakes يعني الاهتزازات. لا مش الاهتزازات. المهم earthquakes عملت يعني زي ذوبان ما بين الخطوط، فانا مش عارف ده عمل ايه الصراحة. مش فاهم الجملة دي. جملة earthquakes cause frictional melting along fault lines محتاج ترجمة للإنجليش اللي هو بيقوله. producing layers of what is known as يعني ايه؟ ماشي. Extending the principle, our fissure here is what one might term a fossil beach. Okay. The presence of chiralium in this of all strata cannot be a mere coincidence.
It strongly suggests that beaches must have appeared during the Cretaceous Paleogene اللي هو بتاع extinction الديناصورات. event. زلزال. The chiral network has حبيبي يا recovered محمد. data suggesting that similar fossil beaches were discovered in strata corresponding to other extinction events too. That would seem to indicate the Big Five and all other major extinctions were accompanied by the appearance of beaches. ماشي. In expanding the chiral network, you've helped us glimpse a pattern in these scattered points of data. فاحنا دلوقتي على وشك You've الانقراض furthered برضو our ولا ايه؟ individual research projects and ensured that it is only a matter of time before we recover all we have lost and solve every mystery that remains. يا ريت. This is only the beginning. See this through, Sam, and there's no telling what we might learn. ماشي. اوكي. هو في الاخر قال يعني ان الايرثكويكس دي كانت زي ما تقول غطت العلامات بتاعت الحضارات اللي فاتت، وان كل مره البيتش ظهر فيها حصل انقراض. فدلوقتي ان انا وصلته بالكايرل نتورك هيساعدنا ان احنا نعرف اكتر عن اللي حصل في ال 65 مليون السنه اللي فاتوا دول. ماشي. اول حاجه عايزين نعملها نبني بي سي سي هنا عشان نبقى نوصل للراجل ده بسهوله. فين؟ اوكي ماشي. يلا ابني هنا. التوصيلة اللي جاية المفروض هنوصل من هنا إلى هنا. مستر بيليونتولوجيست. طيب دينا وصلنا هنا. في راجل طيب بنى لنا جسر هنا. امسك نفسك. طيب هل احنا شايفين البتاع اللي هناك ده؟ شايفين اللي انا بنيتها دي؟ هبني واحدة الناحية التانية منها علشان نقدر نوصل من دي لدي بسرعة. بيدندن وهو ماشي. خلاص يا عم محدش قدك وانت مركب الدفايات. اوكي. ايه ليه اتكعبلت؟ هو ايه الخندق اللي انا مشيت فيه ده؟ بي سي سي. اوكي. لا في واحد قريب مننا. فين؟ في واحد الناحية دي، فتعالوا نقرب شوية. دماغك شغالة مش بتنام. الستامينا خلاص بتودع. طيب احنا لسه مش واصلين باخر واحدة دي. احنا محتاجين نشرب مونستر درينك بس اول ما ابني البتنجان ده. اوبستكل. في عائق قدامنا. انا شايف العائق اصلا. طب لا استنى. اشرب الاول المونستر درينك وانا كمان اشرب بريد بول. دعاية مش مدفوعة. دلوقتي وصلنا لهم. لسه اهي. لا دي بعيدة اوي. بس في جبال قدامي. لا مش هنعرف نوصلها بسهولة دي. محتاجين نبني واحدة كمان. 208 متر. حلو. يا ابن الايه. اوكي ماشي. عايز ارجع في كلامي. ممكن ارجع في كلامي؟ احنا معانا بي سي سي تاني؟ لا. طيب واحنا راجعين بقى كده الموضوع بقى اسهل يعني.
اوكي قربنا للعم الجيولوجيست. اوكي امسك القنبله كويس. اوب اوب اي يا ابني لا. ماشي. انا الصراحه بتغابى في التعامل معاك. طب ما نحط البتنجان الكلايمنج انكر اللي احنا لسه جايبينه ده، اكيد اطول من القديم بدل ليفل 2. يلا بينا. 30 متر، ما هو ضحك عليا. المهم بس بعد ال 30 متر دول يبقى في ارضيه انزل عليها. 14 12 يا رب 9. انت بتطلع يالا. والله هضربك. 5 4 في ارض. نايس. نبني واحدة كمان ولا في مكان نمشي عليه؟ لا اهو في طريق. هو بالنسبة لناس كتيرة ده مش طريق، بس بالنسبة لي انا طريق. يس. اغنية patience. دي اكتر حاجة انت محتاجها وانت بتلعب اللعبة دي، patience. الراجل ده واخد 21,000 لايك، اشمعنى هو؟ يلا. الصراحة هو بنيها في مكان كويس. فين الطريق؟ لا مؤاخذة نقطع الميوزك بس عشان اشوف طريقي. كان المفروض تشغل الميوزك بدري شوية كوجيما عشان انا بوصل بسرعة. ثانية واحدة، بوطي الصوت. وصلنا ال 2 packages مرة واحدة. make deliver requested cargo. اتفضل القنبلة بتاعتك. Much appreciated, friend. Thanks to you, we can finally move ahead with the dig. I swear, this place is bad enough without having to worry about getting asphyxiated. أي خدمة. بيقول لي تشكر علشان بمساعدتك هنعرف نكمل الحفر. What am I worried about? If you're hauling cargo this dangerous, you must know what you're doing. بيقول انا قلقان على ايه؟ لو انت شايل قنبلة اكيد انت هتهتم بيها. ايه؟ طب على فكرة الباكج دي وصلت اسلم من اللي قبلها. ده للبوتس بيوصلوا له الحاجة مالناش دعوة بيه. You can set up the chiral network while I work. يعني ايه يعني؟ عارفين بيقول لي وصل الكايرل نتورك وانا بشتغل، كأنك جايب راجل بتاع ده ينجد الشقة وانت قاعد تلعب جوه. سيبني انا اشتغل. لازم تقف معايا. ما خلاص يا جماعة، العالم اهو خلاص. انا لفيت امريكا كلها. Paleontologist has joined the UCA. هو شكله مهرب مخدرات. The paleontologist has provided design data for the following: oxygen mask. ده هعمل بيه ايه؟
هنزل تحت البحر. اكسجين ماسك، هيماتيك جرينيد ليفل 2، ده حلو فشخ، ده هيساعدنا اوي. اتفضل. This area is now blah blah blah. Anyway, as it turns out, Sam Bridges, I have a favor to ask. اكيد The طبعا. local porter was on his way here with something very valuable, but dropped it en route. It's a 200-million-year-old ammonite, which looks, he says... It's 200 million-year-old ammonite. يعني ايه ammonite? Which looks, he says, almost as if it were still alive. طيب هو دلوقتي بيطلب مني خدمة تانية، بيقولوا ان كان في بورتر جايب له حاجات ووقعت منه في الطريق، وان اللي كان شايله ده حاجة من 200 مليون سنة. مش عارف ايه امونايت دي الصراحة. Almost as if it were still alive. كأنها He كانت apparently لسه stumbled عايشة. across it in a boulder field which had previously been hidden beneath a glacier, but that's not the half of it. The man claims this ammonite has an umbilical cord. An umbilical cord. This Call it ammonite. skeptics. الامونايت اللي هو كان شايله ده في حبل سري متوصل بيه. But the specimen merits study, and I wasn't about to leave such delicate يعني work ايه to an ammonite؟ amateur. So I asked him to carve out the whole surrounding chunk of rock. ثانية and bring واحدة it here نشوف to me. جوجل ترانزليت. Naturally, I wanted to compare it with contemporary specimens in the vicinity, which is why I had him excavate a number of those in addition to the one he told me about. But what does the dumb fuck go and do? He loses the whole shipment. Didn't even have the good sense to mark which container. An ammonoid fossil, especially one of later type, found chiefly in the Jurassic and Cretaceous period. دي زي فصل برضو من العصر بتاع الديناصورات، بس بيقولوا ان هي لسه عايشة. اوكي. The ammonite with the umbilical cord. The cargo was supposedly lost in the area to the southwest, where toxic gases have a tendency to build up. Okay. Old Mr. Reliable claims his cargo scanner is broken, and there's no way he can recover the shipment. But you could track it down. ماشي To اوكي. protect you against the fumes, I'll provide you with an oxygen mask. fumes. Just to be اوكي safe. في غازات. You can pick it up when you accept the order. That fossil could represent an epical discovery. While there are examples of viviparous fish, an ammonite with an umbilical cord is unheard هو of. ده فعلا اكتشاف And ممكن if يبقى it مهم. is indeed 200 million years 200 old, مليون سنة. it would also correspond with the end Triassic extinction, another one of the big five. Could the umbilical cord be connected to the beach? We must recover that cargo at all costs. It could provide a vital clue to the mechanisms underpinning the Death Stranding. We're so close, so very, very close to grasping the true nature of the phenomenon. Hurry, Sam. We cannot risk that ammonite being lost. في مكان بس اريح فيه علشان انا مفرهد شويتين. Good work. New order available. تعالى ناخد الحاجات اللي بنبني بيها الاكسجين ماسك. اوكي An خلاص oxygen فهمنا. mask, huh? Good idea. It'll filtrate the air and keep you breathing normally. In addition to protecting you from toxic gases, it'll also help to reduce fatigue from strenuous activity, Nice. making it easier to keep your balance. If it didn't have a limited battery life, I'd tell you to keep it on the برضو whole time. انا كل حاجة معايا بقت شغالة ببطارية. It does, so don't. ما ينفعش افضل مستعمله علشان بياخد من البطارية برضو. ايوه ده اللي انا هعمله دلوقتي. We need you to track down some cargo that was lost en route. لا ما هو and لسه deliver it to قايل our لي لسه base قايل لي يا اخي. فين As you الشكل know, بتاعي؟ this shipment اقسم contained a بالله 200 million اول ما euro هشوفك ammonite, هفشخك. which looked almost alive, if the finder's account is to be believed. I won't even comment on the part about it having an umbilical cord. Look, maybe he's right, maybe he's wrong, but it merits further investigation regardless. Make sure you collect the entire shipment so that we don't miss anything by طيب mistake. عشان انا برضو ممكن ابقى It's more فوت work, وانا but بشرح it's لكم. also the only way to make هو sure واحد كان we بيوصل recover that حاجة. ammonite. امونايت فاصل دي كأنها بواقي كائن حي تقريبا ديناصور، والديناصور ده كان عنده الحبل السري اللي هو بتاع اللي اسمهم ايه دول، البي تيز. فده اكتشاف مهم يعني محتاجة ندرسها. نشوف الناس، يمكن يبقى في واحد ابن حلال باني لنا شاحن هنا. لا اوه في واحد باني مكان رايح فيه اهو. الحمد لله. ايه الحاجات المتسابة دي؟ الراجل ده انا هديله 80,000 لايك.
هو اصلا واخد 3820 وسايب البتاع بتاعت فراجايل. تستاهل اللايكات. الحمد لله هنريح قبل الرحلة دي. من الحاجات اللي موقعها اهي. واو ده تحت خالص. ماشي. واحد سايب علامة ان انت تلبس الاكسجين ماسك. واو كان شكله فعلا يعني توكسيك جدا. اوكي dealing with toxic gas VOG. Stay in an area filled with toxic gas known as VOG and your consciousness gauge will be depleted. Once fully depleted, you'll no longer be able to move. An oxygen mask can be worn to protect yourself from these effects. يعني الاصفر ده تقريبا هو بيخلص يعني برضو في ريسك حتى وانا لابس الماسك ان انا يحصل لي حاجة، ان انا ما اقدرش اتحرك، افقد الوعي وما اقدرش اتحرك. ما كانتش مستاهلة الصراحة بس مش مشكلة. ادي واحد، ادي اتنين، ادي تلاتة، ادي اربعة، كده جبنا الكارجو كلها. ميشن سهلة بزيادة ولا انا بيتهيألي؟ انا بحاول اشوف الميشن ليه سهلة كده. بيتهيألي في حاجة هتحصل لنا اكيد يعني. ليه متشائم؟ انا مش عارف، اللعبة عودتني على كده. اوكي فاكرين لما قلت ان الميشن سهلة؟ اوكي واضح ان انا كان المفروض ابني حاجات زيادة وانا نازل. شت انا ما بنيتش سلالم. لا بس مش مشكلة، الطريق اهو ستريت. انا قاعد شاكك ان الميشن مش سهل، مش بالسهولة دي، بس هي واضح ان هي سهلة. ممكن مثلا اسمه ايه ده يظهر لنا، بس لا برضو المسافة قصيرة اوي. الحمد لله الحمد لله. انا بيتهيألي ما بقتش مستاهله ان انا البس الحاجات الجزمه اللي انا مش الجزمه الاكسوسكيلتون اللي هو بيزود التوازن. يعني ممكن البس اللي بيزود السرعه هنا، بس ما نتاكد بس ان احنا خلاص هربنا من الجبل التلج ده. لو سمحت اديني ميشنز اصعب من كده المره الجايه. ده جنب بيتك. بيقولوا ان الكواليتي بتاعتها متحافظ عليها يعني كأنها ما اتضرتش خالص. انت كداب قوي، اذا كان الراجل وقعها في الحفرة يعني حتى لو انا ما ضرتهاش المفروض تبقى متضررة يعني. سي مع ان انا باني الطريق والله، المفروض الباطي يوصلها بطريقة كويسة. ماشي. Thanks for bringing in that lost shipment, Sam. العفو يا سيدي. Yes, it
did indeed include an ammonite with a bona fide umbilical أيوة. cord attached. أنا ده اللي أنا عملت له Already sent جوجلينج. some images and a preliminary analysis to Hartman via the network. لو عملت جوجل لأمانايت هيطلع لكم الصورة دي. Surrounding strata contain traces of tar, which lines up with one of his theories. ماشي. Anyway, I know you only just brought this ammonite here, but I'd like you to deliver it to a colleague of mine, an evo-devo biologist. Lately, she's taken an interest in the tar, and I think she'd be eager to examine this particular specimen. ماشي. يعني هي الميشن دي من الآخر كانت إن أنا أجيب ده علشان أوصلها للإيفو ديفو ريسيرشر. To clarify, she has been studying how the tar may have influenced the development of various organisms. Accordingly, I would ask that you also recover the tar collectors deployed near her shelter and deliver them along with the ammonite. It would be too dangerous for her to attempt to retrieve them herself, which is why we must impose upon you. By aiding her research, we may yet inch closer to unraveling the secrets of the Death Stranding. ماشي We've أوكي. already made so much progress with the data recovered by the network. With your continued help, I know we can accomplish even more. يا هري ملوش أي لازمة. قال لي في الآخر برضو إن أنا محتاج أوصل الأمونايت ده للإيفو ديفو ريسيرشر عشان هي بقى لها مدة بتعمل ريسيرش على التار بيلت، وبتقول إن هي بتدرس إن التار بيلت ده ممكن يطور الحياة أو مش عارف living organisms الكائنات الحية يعني. فبيقول لي أوصل البتاع ده عشان هي هتبقى عارفة فيه أكتر مني يعني. شكرا لمتابعتك الفيديو للآخر. لو عجبك دوس لايك وتفرج على بقية فيديوهاتي من هنا، اشترك في القناة عشان مفتكش أي فيديو قدام. افتكر دايما العيب مش فيك، العيب في الدراع.